السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من القناة بتاعتنا اللي احنا بنتعلم فيها شغل المونتاج بتاع الفيديوهات بتاعتنا. إن شاء الله النهاردة هنتعلم أداة جميلة جدا وأداة سهلة جدا، إن إزاي أحط موسيقى على الفيديو وإزاي أقطعها. فمش عايز أطول عليكم في الكلام. ان شاء الله باذن الله لو الفيديو عجبك تقدر ان انت تعمل لايك واشتراك بقلب جامد، وما تنساش تصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. يلا بينا على الفيديو عشان ما اطولش عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ورجعنا لكم تاني من جوه البرنامج علشان نتعلم ازاي نحط الموسيقى بتاعتي على الفيديو بتاعي من برنامج كين ماستر. طيب مبدئيا كده، قبل ما تحط الصوت لازم ان تكون متأكد ان الصوت ده معلهوش حقوق طبع ونشر. طب اتأكد ازاي ان الصوت ده معلهوش حقوق طبع ونشر؟ لازم ان يبقى معلهوش حقوق طبع ونشر. تجيبه بقى من موقع معلهوش حقوق طبع ونشر. اهم حاجه ما يكونش عليه حقوق طبع ونشر. في مواقع زي موقع باكسل، المواقع دي عليها مقاطع موسيقى ما عليهاش حقوق طبع ونشر. ممكن تدخل على اليوتيوب وتجيب من الفلتر موسيقى او مقاطع فيديو ما عليهاش حقوق طبع ونشر. كل ده موجود معانا سهل. طيب انا دلوقتي خلاص كله تمام وعاوز ابتدي ان انا اعمل الفيديو بتاعي احط عليه موسيقى. طب يلا بينا نبتدي، نسمي الله ونصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. بسم الله، وندخل نجرب في فيديو لينا، وهنجرب طبعا في الفيديو اللي احنا بنشتغل عليه. طب ندوس كده نختار المشروع. لا ده غلط، سوري، مفيش الكلام ده. نرجع من الاول، تصميم جديد. طبعا احنا قلنا 16.9، كل مرة لازم أنا اقولها عشان اذكركم. 16.9 ده اليوتيوب، 9.16 ده اليوتيوب الشورتس او التيك توك، 1.1 ده انستجرام، 4.3 ده برضو انستجرام، وعلى اللي بالعرض انستجرام واللي بالطول زي ما احنا قلنا تيك توك. طيب احنا نختار اليوتيوب بتاعنا الجميل اهوت وندوس التاني. دخلنا نجيب الفيديو بتاعنا بقى الجميل اللي احنا بنتكلم فيه، اللي هيكون مثلا نجرب نشوف ده كده. نشوف ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من القناة بتاعتنا اللي احنا بنتعلم فيها شغل المونتاج بتاع هو ده الفيديو بتاعنا اللي احنا شغالين عليه. طيب اوكي، أنا دلوقتي عاوز أضيف مثلا صوت مؤثر. فين؟ تعال. طبعا السلام عليكم، الحتة دي أنا عاوز أقطعها. نجرب معاك الحتة دي، أنا عاوز أقطعها. السلام تاني، معلش. اقف هنا واقوم جاي عامل علامة المقص، واقوم جاي عامل القص، رأس التشغيل، قص إلى يسار رأس التشغيل. طيب وادوس علامة الصح دي واشغل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من القناة بتاعتنا اللي احنا بنتعلم فيها شغل المونتاج بتاع الفيديوهات بتاعتنا. إن شاء الله النهاردة هنتعلم أداة جميلة جدا وأداة سهلة جدا، إن إزاي أحط موسيقى على الفيديو. طيب هنا في إزاي نحط موسيقى على الفيديو دي، عاوز فيها صوت دبة. طيب الأول أدوس على كلمة صوتي وأدخل على المؤثرات وابتدي بقى أنقي الصوت. نشوف ده، لا ده، لا ده، لا. عاوزين دبة مثلا، لا ده، لا. طب ده، لا ده. كل الموسيقى دي مش عاجباني. طب نشوف ده. دي حلوه.
دي جميله، نجيب دي، نقوم دايسين على ايه، علامه الزائد دي، تمام، ونشغل الفيديو ونشوف الوضع بتاعنا هيبقى ايه. احط موسيقى على الفيديو وازاي اقطعها. شفتوا؟ طيب عايزين نقص الموسيقى، اوقف وادوس على الموسيقى العلامه اللي انا منزلها واجيب علامه المقص واقوم جاي قص الى يمين راس التشغيل. اوكي. طيب تعال نشوف الوضع ايه واحنا بنمشي بقى. والاول عشان اظبط اي صوت ادوس على الفيديو اهو كده واقوم جاي دايس على السماعه ورافع الصوت للاخر وفاتح الصوت ده مستوى الصوت التلقائي. طيب يلا نجرب. موسيقى على الفيديو وازاي اقطعها. اهو بصوا عمل شغل برضو للايه، للفيديو. تعال نجرب تاني كده اهو. موسيقى على الفيديو وازاي اقطعها. عاوز ازاي اقطعها دي بقى، اعمل برضو نفس الدبه. وقفت اهو عليها وهدخل برضو على الموسيقى. ممكن بقى ما ادخلش على موسيقى، ممكن ادوس على الموسيقى نفسها اللي عندي واقوم جاي على الثلاث نقط اللي فوق دول واقوم عامل تكرار كده، كرر لي ايه، كرر لي نفس الحاجه، تمام، اللي هو نفس مقطع الصوت. طيب امشي بيه على الفيديو وازاي اقطعها. انا وقفت اهو، قام واخده بايدي كده سحبه وقام جاي ايه، حطه على اول الخط الاحمر. طب نرجع للفيديو كده تاني. موسيقى على الفيديو وازاي اقطعها. فمش عايز اطول عليكم في الكلام. ان شاء الله باذن الله لو الفيديو عجبك تقدر ان انت تعمل لايك واشتراك بقلب جامد، وما تنساش تصلي على النبي عليه افضل الصلاه. دي هنا غلطه، نرجع ونشيل. وما تنساش تصلي على النبي عليه. يبقى نقف لحد هنا عشان برضو دي كويس ان انا بعمل معاكم القصه دي عشان تشوفوا الغلطات وازاي نقطعها في المونتاج. بص انا قلت ايه، اشتراك بقلب جامد، وما تنساش تصلي على النبي عليه الغيها بقلب جامد. اقف هنا وادوس تقسيم عند راس التشغيل، ادوس عليها حلو واكمل. وما تنساش تصلي على النبي عليه اهو. اقوم واقف خلاص. انا هتكلم اهو، انا عامل كده ليه بس مش عارف. هتكلم تاني وانا عارف بقى الكلام اللي جاي كله صح. فيقوم جاي دايس علامه المقص، اكتب بقى ايه، ادوس على ايه، قص الى يسار راس التشغيل، لان انا عاوز اقفل او عاوز اقطع الكلام اللي ناحيه الشمال اهو. قطعتها. ندخل تاني نجرب. لايك واشتراك بقلب جامد، وما تنساش تصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. يلا بينا على الفيديو عشان ما اطولش عليكم. بالظبط كده. طب والحته اللي انا هقفل فيها الكاميرا عشان ما اطولش عليكم بس اقوم قافل، وبعد كده نركب الفيديو اللي احنا شغالين عليه دلوقتي ده. فبس دي كانت طريقه سهله وبسيطه ان انا ازاي احط المؤثرات بتاعه الصوت. طب انا عاوز اضيف موسيقى. على الفيديو. سهل. اعمل ايه، هدوس برضو على صوتي ويفتح لي بقى الحاجات دي. اقوم دايس على الالبومات، هيفتح لي بقى ايه، كل الاغاني اللي عندي، مثلا كل الموسيقات بقى اللي عندي، مثلا موسيقى زي دي اهي، بس انا طبعا مش هحطها اهي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم في حلقه جديده من القناه بتاعتنا اللي احنا بنتعلم فيها شغل. عاوز اعلي الصوت اهو، ادوس على الموسيقى نفسها واعلي الصوت اهو، واوطيه اهو، اعليه شويه اهو. المونتاج بتاع الفيديوهات بتاعتنا ان شاء الله النهارده هنتعلم اداه جميله جدا واداه سهله جدا. الاداء اللي احنا عملناه، احط موسيقى على الفيديو وازاي اقطعها. فمش عايز اطول عليكم في الكلام. ان شاء الله باذن الله لو الفيديو عجبك بس، او اهم حاجه تكون الموسيقى ما عليهاش حقوق طبع ونشر. طبعا انا ما بحبش احط موسيقى على الفيديوهات. اقوم جاي ايه، دايس على علامه سله الزباله، هي المهملات اللي على الجنب، دوس عليها اختفت. ومن هنا بقى احط الفيديو بتاعي اللي انا بشغله واعمل تصدير ومفيش اي مشكله. بالتوفيق ليكم. ولو يا ريت لو حد استفاد من الفيديو ما ينساش يعمل لايك واشتراك ويفعل الجرس ويستنى الحلقات اللي جايه ويتفرج على الحلقات اللي فاتت. سلام عليكم.